أخذ الرجلان والثلاثة والأربعة يستأذنون الحسين في الذب عنه والدفع عن حرمه، وكل يحمي الآخر من كيد عدوه. فخرج الجابريان وهما سيف بن الحارث بن سريع ومالك بن عبد الله بن سريع، وهما ابنا عم وأخوان لأم، وهما يبكيان. فقال الحسين: ما يبكيكما؟ إني لأرجو أن تكونا بعد ساعة قريري العين. قالا: جعلنا الله فداءك، ما على أنفسنا نبكي ولكن نبكي عليك، نراك قد أحيط بك ولا نقدر أن ننفعك. فجزاهما الحسين خيرا، فقاتلا قريبا منه حتى قتلا. وجاء عبد الله وعبد الرحمن ابن عروة الغفاريان فقالا: قد حازنا الناس إليك. فجعلا يقاتلان بين يديه حتى قتلا. وخرج عمرو بن خالد الصيداوي وسعد مولاه وجابر بن حارث السلماني ومجمع بن عبد الله العائدي، وشدوا جميعا على أهل الكوفة. فلما أوغلوا فيهم عطف عليهم الناس وقاطعوهم عن أصحابهم. فندب الحسين إليهم أخاه العباس عليه السلام فاستنقذهم بسيفه وقد جرحوا بأجمعهم. وفي أثناء الطريق اقترب منهم العدو فشدوا بأسيافهم مع ما بهم من الجراح، وقاتلوا حتى قتلوا في مكان واحد.